حبايبي الحلوين، كان يا مكان في جنينة واسعة وكبيرة. كانت عايشة بذرة صغيرة. البذرة دي كانت نايمة مستخبية تحت الأرض، حاسة بدفى الشمس وهي نازلة عليها، وبالمية وهي بتنزل بالراحة حواليها. كانت البذرة دي مش زي أي بذرة تانية، كان عندها حلم كبير قوي. كان نفسها تكبر وتبقى أطول شجرة في الجنينة دي كلها، وأغصانها توصل لحد السما، وتكون بيت للعصافير ومكان يلعب تحته الأطفال. بس في الأول كانت البذرة حاسة إنها صغيرة وضعيفة قوي. كانت بتسمع صوت الشجر الكبير حواليها وهو بيحرك أوراقه بفخر، وبتشوف الزهور الملونة وهي بتضحك للشمس. كانت بتقول لنفسها: يا ترى أنا هقدر أبقى زيهم؟ ده أنا حتة صغيرة خالص، إزاي هتحول لشجرة ضخمة؟ وفي يوم من الأيام صحت البذرة على صوت مطر خفيف. المطر ده نزل عليها وغسلها كويس جدا، وحست إن هي بتنتعش. حركت نفسها شوية، وبدأت جذورها الرفيعة تمتد تحت الأرض، زي ما تكون بتدور على حضن دافي. كانت بتشد نفسها لتحت عشان تثبت وتلاقي أكل. كانت رحلة صعبة تحت الأرض، مليانة صخور صغيرة وحاجات صلبة، بس البذرة كانت مصممة. وبعد كام يوم بدأت البذرة تحس بضوء الشمس. شدت نفسها لفوق بكل قوة، وقررت إن هي تطلع وتشوف الدنيا. وفعلا بدأت البراعم الصغيرة تشق طريقها من تحت الأرض. كان لونه أخضر فاتح وجميل. اتنفست البذرة الصغيرة وحست بالهواء النضيف. بس الدنيا ما كانتش سهلة، كانت في عاصفة قوية جت فجأة. الهواء كان شديد قوي، والبراعم الصغيرة كانت بتروح يمين وشمال، وكانت خايفة جدا. بس مسكت بقوة في الأرض. جذورها كانت ماسكة كويس جدا، وقالت لنفسها: أنا مش هستسلم، أنا لازم أكون قوية. وعدت العاصفة، والبرعم الصغير طلع منها أقوى وأصلب. وبعدها جه الصيف الحار، والشمس كانت قوية جدا، والأرض بدأت تنشف. البذرة كانت عطشانة جدا، وكانت بتدور على أي نقطة مية في اللحظة دي. شافت نملة صغيرة نشيطة معدية جنبها، ومعاها نقطة مية صغيرة. النملة من غير ما تتكلم سابت نقطة المية دي جنب البذرة ومشيت. البذرة شربت النقطة دي، وحست إن هي رجعت لها الروح. ومن اليوم ده اتعلمت البذرة الصبر والمثابرة من النملة اللي ما بتيأس أبدا. وفضل البرعم الصغير يكبر ويكبر، وبدأ يتحول لشجيرة صغيرة. أغصانها بدأت تطول، وأوراقها الخضرة بقت أكتر وأجمل. كانت دايما بتبص للشجر الكبير حواليها، لسه بتحلم إن هي تبقى زيهم. وفي يوم من الأيام حست إن في ظل كبير نازل عليها. بصت لقت شجرة ضخمة قوي واقفة جنبها، وسحبت كل النور. البذرة زعلت وحست إن هي مش هتقدر تكبر في الظل ده. بس فجأة سمعت صوت الزهرة الحمراء اللي جنبها، وهي بتقولها: ما تخافيش يا حبيبتي، كل شجرة ليها مكانها في الشمس. انتي بس خليكي ثابتة وقوية، وهتوصلي لحلمك. الزهرة دي كانت كل يوم الصبح بتتفتح للشمس بكل جمال، وفي الليل بتقفل تاني. اتعلمت البذرة العزيمة والأمل، وإن هي دايما تبدأ يوم جديد بحماس. ومرت الأيام والفصول اتغيرت. البذرة اللي كانت صغيرة خالص كبرت وبقت شجرة متوسطة الحجم. أغصانها بقت قوية، وجذورها متينة. وفي يوم من الأيام وهي بتبص حواليها، لقت إن الشجرة الضخمة اللي كانت مظللة عليها وقعت في عاصفة شديدة. وبكده بقى في مكان فاضي كبير في الجنينة، والشمس بقت نازلة عليها مباشرة. فرحت الشجرة الصغيرة قوي، وحست إن ده الوقت اللي تحقق فيه حلمها. فضلت تكبر وتنمو بكل قوتها،
وكل يوم كانت بتطول أكتر وأكتر، وأغصانها بقت طويلة وجميلة. أصبحت الشجرة دي أطول شجرة في الجنينة كلها، كانت بتشوف كل حاجة من فوق، والعصافير بقت بتبني أعشاشها في قمتها العالية، والأطفال بقوا بيلعبوا تحت ظلها الواسع اللي غطى مساحة كبيرة. وفي يوم من الأيام شجرة تانية صغيرة لسه طالعة من الأرض بصت للشجرة الكبيرة اللي كانت هي البذرة الصغيرة زمان، وقالت لنفسها: يا ترى أنا هقدر أبقى زيك؟ ابتسمت الشجرة الكبيرة وحركت أغصانها بلطف، كأنها بتقول للبذرة الصغيرة: بالصبر والعزيمة والإصرار أي بذرة صغيرة تقدر تحقق أكبر حلم ليها، حتى لو كان نفسها تبقى أطول شجرة في العالم كله. إيه رأيكم يا أصحابي في القصة دي؟ أتمنى تكون عجبتكم، وأشوفكم في حدوتة تانية. مع السلامة يا أصحابي.